يا زول، مالو زولكم ده؟ ما عارف اتقمز من معايا. النبلة ده شنو؟ تمام كده، الرؤية واضحة جدا يا coach كده. لا لا لا، ما عندك مشكلة، انا كلامك وقع علي والمسالة ما غريبة علي، انت خد في بطنك بطيخه صيفي. هو شوف كابتن كيمو ده الاعلانات ابدا ابدا ما غريب عليه، قبل كده عمل اعلان للساقيه واعلان للجبل واعلان للنظارات. صحيح صحيح. انت نسيت هذا اللي ذكر الاعلان حق البساطين؟ عليك امان الله يا زول، الزول ده عمل اعلان لبساطين الحلة، جت شايله بساطين تتضارب. بساطين شنو يا اخي؟ الاعلان بتاع الزناكي. ايوه اتذكر. ايوه تذكر لما في الزنكي المطره بالصوت كده تسمع دا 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 دا، عمك ده قاعد جوا. وشوف يا coach، ديل منو؟ ديل عزابه ساكنين معاي هنا. عزابه. أيوة. بيشاركوا في الموضوع هذا. ايوه. الزول بيكون داير يتكلم بيخش معاه ويخش في الموضوع هذا. ها؟ لا هم طبعا. قبل كده برضه عمل اعلان قوم امسك البوم، قوم قوم فوق. انت. ايوه. امسك العكس، تحرك تحرك. انت امسك البلاتو سريع يلا سريع. سمع راح يا اخوان، راح امسكوا الحاجات اللي قالوا لكم دي شك، ما تخلوا ولا واحدة. راح هذول. ده عزابي معاهم لكن بس طويل شوية. معلومة ما وصلته لسه. لسه يعني. امسك البلاتو. يعني شنو؟ امسك اي حاجة بس تلقاها فاضية، امسك اتحرك. لا لا لا، يلا سريع يا اخوانا، جاهز انا، يلا يلا. جاهز. البس لبسه المناسبة مع ال character، ها؟ ما دي لانه قلت الاعلان أنا. احنا عاوزين يكون اعلان شكله مناسب، ها؟ يلا سامي. مش اللبسة يلا، دي. أيوة، يلا يا اخوان، يلا سريع. كويس كده. شنو؟ احنا ممكن يعني نصل يعني شكل بتاع صوره. خليك واقف كده. ده السيناريو بتاع الاعلان مش كده؟ نعم. ضعيف ضعيف جدا ضعيف، ما بيمثل الاعلان بشكل كويس، لازم الاعلان يكون فيه حبكة، لازم يكون فيه نوع من ال يعني ال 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 فهمتني؟ حاجة تكون فيها شكل بتاع هنايا. هاي ايوه بالظبط كده. لا، وين المصور وين؟ هذا مصور. لا مصور. اي انا المصور. انت مصور؟ انا المصور. وانا مركب صورتك معاي من هناك هاي كده؟ هاي استاذ من جبلك انا معاك. صورت المشاهد اللي صورت المشاهد هاي. صور الشارع وهناك كده. وقطعتهم من فوق وعملتها بالجنبات. كويس ممتاز جدا ممتاز. المنتج وين؟ هذا المنتج. ايوه ممتاز. ده منتج خطير، نحن ممكن نعمل منه صوره خطيرة جدا، شفتها؟ كنا عاملين صوره. ايوه امسك كده ممتاز. خلي لا، جيب، لا خلي المنتج معاك. ايوه كويس يا اخوانا. السيناريو بيقول انا عاوز لقطة شاريو، شاريو تيجي ماشية عديل كده، ها track in مع قلبه كده، والمصور يكون كده، هاي كيف؟ يعني حاجة تكون upside down. لا سؤال واحد بس استاذ. هاي. كيف يعني المصور يقلب الشاريون وينقلب بهنا؟ لما انت بتاع حفلات ولا شنو؟ المصور ده بتاع حفلات. لا لا يا اخي، ده احسن مصور عندنا. احسن مصور عندك؟ خلاص okay. عينه وشاف عين السيناريو والسكريبت بيقول لك الاعلان لابد انه احنا نعمل دوامه، نجيب المنتج ومعاه المنتج، لا الزول اللي بيعمل الاعلان النجم الاستاذ كيمو، وبجاي شنو؟ المنتج. نعمل دوامه، نلف الكاميرا كده، نخلي المشاهد ما فاهم اي حاجة. في النهاية فجاة نقول له ده المنتج. والله هي فرصة لأنه شغل الإعلانات ده أنا بعرفه كويس، وقبل كده عندي فيه تجربة، وبعدين إعلان زي ده بيعمل لك انتشار. فعلا أنا زول مشهور والأمة دي كلها بتعرف كابتن كيمو، لكن لما تطل من خلال إعلان 3 4 7 8 10 مرات في اليوم بيعرفوك. ومن ناحية ثانية بيجيب لك قرشين كويسات، ده ممكن يخليني ألغي فكرة إنه أنا أبيع البيت، والزول ده ما له دخل كده، شوفوا ما يقوم يغير رايه كمان. خطير مش كده؟ فكرة خطيرة جدا. كيف ما فاهم؟ انا ما فاهم، لكن هي حاجة انا فاهم انه المهم في منتج بنجيب عدسة، نفتح العدسة ونقوم نعمل شاري track in و track out بس كده. ايوه نعم. انت ما فاهم؟ مصور. امشي يا فطور، امشي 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 يا فطور. منتج واقف ثابت عليه، امسك كده. ايوه كده، يلف حواليك كده، حواليك. ايوه بالضبط بالضبط ممتاز. انت كده. ايوه. الشاريون. نعم، ايوه. ايوه كويس. خلاص. بعد ذاك اهم حاجة وين ال coach؟ المفروض يعمل الاعلان. شنو يا اخوانا؟ شنو يا استاذ؟ ليه متاخرين ليه نحن؟ Coach. انا ما قاعد من قبل قلت لا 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 البس كده لا لا والبس كده جاهز. كده تمام كده قف. ايوه. نحن لو عملنا medium عملنا American shot كده close ممتاز. انت مناسب جدا، مناسب معنا في التصوير. كويس. مناسب انت يا استاذ. نجم بتاع السينما ممكن تكون. اشتغلت سينما. على كثير. اي. في السينما. اي. شفتك انا قبل كده حتى، لكن ما اعرف وين. اشتغلت ايه. أيوة صح. كنت مع المنتخب. يا اخي. ايوه زرنا اوروبا وفلسطين حتات كثيرة. يا زول. أيوة. انا بعرفك قريت عنك كثير يا coach. الله يبارك. اهم حاجة عندي في الاعلان انك تكون انت تشيل الهواء من هنا. أيوة. تعمل ممتاز ممتاز. شاطر جدا الزول يا سلام، انا سعيد والله، سعيد جدا بانه يعني حاعمل اعلان شكله كويس. يلا يا coach امسك كده، امشي لكاميرتك. انا مش هقطع. سريع، قطع كاميرتك على السريع. السريع. امشي سريع، امشي. وجوه امشي. الشاريون. نعم بجو الشاريون كده يا استاذ. ايوه يا سلام اكشن. يعني كيف؟ ده ما حافظ ولا شو؟ لا اعمل شنو يعني؟ لا ما عارف انه انت المفروض تمسك ما ده المنتج. هذا المنتج. ايوه تمسك المنتج. ايوه. وتبدا تشرب في المنتج وتقوم تقول كده في النهاية الاعلان عشان الناس يشتروا المنتج باعتبار الناس المعجبين بتاعينك انت يا استاذ الزمان ولا السعر. ده شنو؟ اسمع. ده هذول ده وين هو؟ منو؟ بلا امسك كده، امسك كده، امسك. امسك هنا. لا لا. امسك المصيبة دي. يا زلمة الراجل ده بيسخر في اي حتة، تقول لي امسك كده امسك انا مسكوني الهناي ده. ده مش البلاطه؟ ها؟ البلاطه. ده الجلافين. ايوه الجلاطين. لا جلافيط. جلافيط. يشتروا المنتج وكده. كويس. خمسة stand by، stand by، اشرب. شنو ده؟ يا زلمة بس ده جلاتين، ده جلاتين. كده بس تمام. ايوه يلا باستمتاع، باستمتاع. لا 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 باستمتاع، باستمتاع. يا ده شنو ده؟ اشرب ده، اشرب ثاني. ده شنو؟ يا coach. يا coach، يا coach، يا coach، عيال. يا coach، بس الحقوا الحقوا. خد حاجات كده ولا عليك. يا زلمة ده قتل كل لعيب. ماله؟ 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 coach ماله؟ شو ده؟ ها لا ما هو بس المفروض يشرب. يا اخي ما اشرب سايخ ما تبوظ علينا. ده مبيد حشرات. حشرات يعني ما نصير. انت كويس؟ لكن رايك شنو يا استاذ؟ وشي ما بتاع اعلانات؟